الخاوة، وين لعبتي في دور مدمنة مخدرات ودخلتي الحبس وعشت هذيك التجربة، شغل ماشي دائما كي دخلت للحبس، oui، دخلنا كاع للحبس، كنا في الحبس. خاوة كاع دخلوا الحبس كاع. Non mais كاع يسقسوني، يقولوا لي est-ce que c'était vraiment الحبس؟ oui، كنا في الحبس، oui. تاع الصح. ايه، وبارد والارض تاعو دير الحس، تما كي واحد يكون بعيد ويمشي الارض هنا تفيبري، donc حاسب لي الارض كانت رايحة تطيح بينا، ف واحد. التجربة كيفاش كانت؟ كي قريتي السيناريو، شفتي الدور تاعك؟ عجبني الدور تاعي parce que ما ça m'intéresse pas نلعب الدور تاعي انا، تسمى الا نلعب روحي انايا ça sert à rien، mais كي شفت le personnage ça m'a plu parce que j'allais devoir travailler dessus et sortir un peu de mon corps. Donc c'était un autre état d'esprit اللي لازم نكون فيه. C'est à cause de moi اللي الطفلة ضاعت ماتت في داري. تسمى c'est une situation اللي ان شاء الله jamais نعيشها في حياتي. Mais c'était عفسه جديدة pour moi. Franchement, c'était عفسه جديدة à part الموسيقى qui allait avec parce que j'ai chanté. راح نرجع نحكي.